السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الكرام، كيف حالكم وحال طيوركم مع هذا الحر الشديد؟ أتمنى أن يكون كل شيء بخير وعلى خير. موضوع اليوم إن شاء الله سنتكلم عن الإجراءات التي يجب القيام بها لحماية الطيور من الحرارة المرتفعة، لأنه خلال هذا الأسبوع درجة الحرارة فاقت 40 درجة في جل المناطق المغربية. لهذا قررت أن أشارك معكم بعض الإجراءات للتخفيف على الطيور من درجة الحرارة. لكن قبل الشرح المرجو دعم المقطع بالضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. إذا متابعينا الكرام، أول شيء يجب الحرص عليه هو منع أشعة الشمس من الدخول مباشرة للمكان الذي نربي فيه الطيور، لأنه كلما كانت الشمس مباشرة ترتفع الحرارة، وهذا يشكل خطر كبير على الطيور لأنها لا تتحمل أشعة الشمس المباشرة. لذا يجب وضع الطيور في مكان لا تدخله أشعة الشمس. أما بخصوص مربون الذين يضعون طيورهم في سلكات فوق سطح المنزل أو في الحدائق، فيجب عليهم تغطية الجانب الذي تدخل منه الشمس، وكذلك وضع غطاء مبلل فوق سقف السلاكة لكي تبقى باردة من الداخل. يعني كل 4 ساعات يقوم المربي برش الماء فوق الغطاء لكي يخفف من الحرارة التي تدخل عند الطيور. أيضا هناك من لديه سقف السلاكة مصنوع من صفائح الزنك. في هذه الحالة أنصحك يا أخي، قبل وضع غطاء مبلل فوق السقف يجب أن تضع القصب أولا، ثم تضع فوقه غطاء مبلل بالماء. هذا في حالة إذا كنت تضع طيورك في سلاكة. أما إذا كنت تضع طيورك في أقفاص داخل السلاكة، يجب عليك أن تضع غطاء مبلل فوق الأقفاص أيضا لكي تحميه من الحرارة بشكل كبير. ومن الأحسن أن يكون الغطاء عبارة عن أكياس من الشمرتل. نقطة أود التطرق لها وهي يا أخي، إذا كنت تغلف السلاكة بالبلاستيك أنصحك بإزالته، لأن البلاستيك يضاعف من الحرارة ويمنع الهواء من الدخول إلى الطيور. أما إذا كنت تضع طيورك وسط المنزل والحرارة مرتفعة داخل المنزل، فيجب عليك كما قلت سابقا أن تغطي الأقفاص بغطاء مبلل. وإذا كنت تعلق الأقفاص يجب أن تقربها من الأرض، لأن هناك بعض المنازل عندما تكون معرضة لأشعة الشمس طوال اليوم فهي تسخن من الداخل. أيضا لا تنسى يا أخي رش أرضية الغرفة بالماء. إذن الإجراء الأول هو حماية الطيور من أشعة الشمس المباشرة. أما الإجراء الثاني هو تغيير ماء المشربية على الأقل مرتين في اليوم. يعني كلما وجدنا أن الماء بدأ يسخن نقوم بتغييره، أو نقوم بتغليف المشربيات بقماش من كيس شمرتل ونقوم بتبليله لكي يبقى الماء الذي داخل المشربية بارد، لأن الماء إذا تجاوز درجة حرارة نسبة معينة يصبح ضار للطيور. بخصوص طريقة تغليف المشربيات سأضع لكم رابط الطريقة في الوصف. الإجراء الثالث هو تقديم للطيور حوض الاستحمام لكي نخفف عنهم شدة الحرارة، لأن الطيور عندما تستحم تشعر بنوع من الراحة وتصبح نشيطة داخل القفص. ومن الأحسن عدم تعريض الطيور للشمس أثناء تقديم حوض الاستحمام لكي لا تتعرض لضربات الشمس. الإجراء الرابع الذي يجب القيام به لحماية الطيور من الحرارة الشديدة هو تقديم الخضر الغنية بالألياف المائية لكي نوفر لجسم الطائر كمية الماء اللازمة التي يحتاجها لسد حاجياته اليومية من الماء، وكذلك يحافظ على حيوية ونشاط جسمه. وهذه الأنواع هي الخس، الخيار، الجزر والفلفل الحلو. هذه الأنواع تحتوي على نسبة ماء عالية، ومن الضروري تقديمها للطيور في فصل الصيف. بالنسبة لطرق تقديم هذه الأنواع من الخضر سأضع لكم الروابط في الوصف. متابعينا الكرام، للحفاظ على طيوركم من الحرارة الشديدة يجب اتباع الإجراءات التي ذكرنا، وأتمنى السلامة لطيوركم خلال هذه الأيام. إخواني أخواتي الكرام، وصلنا لنهاية حلقة اليوم. لا تنسوا دعمنا والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. السلام عليكم.